kepada Mama Yaya. Salam kepada Mama Yaya. برافو برافو يعطيكم الصحة. روح اكتيفي روح. سبحان ربي، أطفال درنا بعد هذا الوقت ما زالوا أحياء، ضعيف بلا حيلة، لا يقوى على الحركة، لا يقوى على إنقاذ نفسه، لكنه الله لطيف بعباده. ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا إنه مش بقوتك ولا بحصنك الحصين، ده طفله لا يقوى على شيء بينما هلك الأقوياء. حد يصدق إن بعد أيام من إعصار درنا اللي أكل الأخضر واليابس يطلع أطفال أحياء؟ من حفظ هؤلاء الأطفال طيلة هذا الوقت؟ إنه الله. ربنا سبحانه وتعالى بيضرب لنا أمثلة حية إن اللي بيقدر يعوم أو بيقدر يجري أو يختبئ في مكان عالي أو يطلع على سطح بيت حتى يكون في مأمن مات، وجرفه الله بالبيت الذي احتمى به، بينما أنقذ ونجى أطفال ليظلوا شاهدين على قوة الله وعظمته، نجاهم وسط الهلاك والدمار. ربي يخليك سبحان من ربط على قلوبهم ورسم البسمة على وجوههم. دول أطفال درنا الذين نجاهم الله، مات الآباء والأمهات وهدمت الديار وأصبحوا أيتام لا مأوى لهم. فيا أهلنا في ليبيا، الله فيهم، تكفلوا بهم، فبهم وبكفالتهم يأتي الخير الكثير. قال صلى الله عليه وسلم: وهل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ ابذلوا لهم من أموالكم واحمدوا الله أن نجاكم وحفظ لكم أولادكم. يا أصحاب الأموال في كل مكان، ليس أفضل من أن تكفل يتيم من هؤلاء وترعاه. فما حفظ الله هذا البيت الذي تراه إلا بسبب رعايته للأيتام. سبحان الله، لما يبي ينجي حد ينجيه. عمارة شو يعني، عمارة جاية في وسط حي متدمر، لا حول ولا قوة. هذا الحوش يا ناس، ما في شيء سليم، أموره 100%، جوا ما في شيء. شوفوا قدرة الله سبحانه وتعالى، شوفوا قدرة الله سبحانه وتعالى. شوفي حاجة لا، شوف نقسم على الجنب، حوش الجيران، شوف حياش الجيران، شوف يا ناس، شوف سبحان الله، شوف الحياشة كل شيء نصير لهم، والحوش هذا شو نصير له. علشان بس تعرف انه مش بقوة البنيان ولا بمضادات الزلازل ولا بالأعمدة الفولاذية، الأمر عند ربنا سبحانه وتعالى ليس بمقاييس البشر، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. كل الأبنية اتهدمت بل اتساوت بالأرض، الأبنية الملاصقة للبيت نفسه حتى السيارات اتحطمت، كله اتساوى بالأرض إلا البيت ده. ليه وإيه السبب؟ هل مبني بطريقة معينة؟ هل الأساس بتاعه مضاد للزلازل أو مبني على سوست أو محصن بأسباب الدنيا؟ لا، مبني عادي جدا بل أقل من العادي كمان. لكن صاحب البيت ده قيل إن إمام وخطيب وكان كافل للأيتام، كرس حياته كلها من أجل كفالتهم، فكان حفظ الله به أسبق وعناية الله به أرفق. ده بيعرفك إن الأمر عند ربنا سبحانه وتعالى ليس بمقاييس البشر، وإن كافل اليتيم في ضمان الله وأمانه، وإن الصدقة فعلا تقي مصرع السوء وتقي ميتة السوء وتميط الأذى عن صاحبها، يعني تدفع عنه الأذى. اوعى تستقل الأمر ده وتفكره عادي أبدا، والله اللي أمر بكفالة اليتيم هو ربنا سبحانه وتعالى، واللي أمر بالصدقة هو ربنا سبحانه وتعالى، واللي توعد بالحفظ
هو ربنا سبحانه وتعالى. وما كان الله ليخلف وعده، إن الله لا يخلف الميعاد. عاوزك تعرف إن كفالة اليتيم من أجل القربات التي يتقرب بها الإنسان إلى الله. لذلك كان جزاء كافل اليتيم في الآخرة أن يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم كتفا بكتف. قال صلى الله عليه وسلم كما عند أبي هريرة في صحيح مسلم وغيره: أنا وكافل اليتيم كهاتين، وأشار بالسبابة والوسطى. ده جزاؤه في الآخرة، وجزاؤه في الدنيا أن يعيش في حفظ الله ومعيته. وإلا لو ما كانش ده بسبب حفظ ربنا سبحانه وتعالى، حد يطلع يقول لنا سبب مادي ملموس ومحسوس ان البيت ده ما حصلش فيه اي شيء غير انه يكون ده عناية ربنا سبحانه وتعالى. ولو افترضنا ان البيت اساسه كويس او حتى مبني على مضادات الزلازل او مبني بالاعمدة الفولاذية، معقول ما يتكسرش فيه حتى شباك او باب او جدار حتى يتأثر او يتصدع على الاقل؟ يا راجل ده حتى الفرشة اللي فوق السطح الهواء ما لمسهاش، وكأن البيت ده محاط بحائط زجاجي او محفوظ جوه بلورة زجاجية. كأن البيت ده كان في عالم واللي بيحدث حوالين منه في عالم تاني تماما. بيفكرني اللي حصل ده بنفس اللي حصل في إعصار وزلزال تسونامي. الإعصار ساعتها دمر كل شيء، سيارات وبيوت وأعمدة وناطحات سحاب، الكل اتساوى بالأرض. وكأن الله قلب عاليها سافلها وأبادها عن بكرة أبيها، إلا مسجد كان موجود في نفس المنطقة لم يصبه أي شيء. وكان فعلا معجزة، معجزة بكل المقاييس، لدرجة أن وقت الإعصار الكل دخل واستخبى واحتمى بالمسجد، وكل اللي دخلوا ساعتها نجا من الموت. ربنا سبحانه وتعالى بيورينا بأم أعيننا أنه على كل شيء قدير، وأنه قادر سبحانه وتعالى أن يبيد مكان ويحفظ مكان آخر. ولنا في قوم عاد عبرة لما أرسل الله الريح وظنوا أنه أمر عارض كما يحدث دائما، فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. تدمر كل شيء، تخرب كل شيء، ترمي بعضه على بعض فتهلك. لكن سؤال، هل دمرت الريح فعلا كل شيء أم دمرت ما أمرها الله به فقط؟ والجواب أنها دمرت كل شيء مما أرسلت بهلاكه فقط. إنما البقية كانوا في القوم يومئذ ولكنهم كانوا في حفظ الله ورعايته. فنبي الله هود عليه السلام هو ومن آمن معه كانوا في معية الله، وقوم لوط كانوا كذلك. قال ابن عباس ما أرسل الله على عاد من الريح إلا قدر خاتمي هذا. كانت الريح قدر الخاتم وأهلكت كل هذا الهلاك، فكيف لو أرسل الله الريح بقوتها كاملة؟ كيف تصنع بأهل الأرض كلهم؟ فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. طبعا احنا مش بنقول أو مش بنشبه دول بدول وبنقول إن اللي ماتوا دول كان عليهم غضب من ربنا سبحانه وتعالى، لا والله، نحسب أنه وقع بهم بلاء وأنهم في مكانة أفضل من المكانة التي كانوا فيها. نحسبهم بإذن ربهم شهداء ولا نزكي على الله أحدا. لكن أرجع للآية فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، يقول فأصبح قوم هود وقد هلكوا وفنوا فلا يرى في بلادهم شيء إلا مساكنهم التي يسكنونها. حادثة البيت ده خير شاهد على كلام ربي، وكلام ربي لا يحتاج إلى شاهد. سبحانه من يخرج الحي من الميت، قادر سبحانه وتعالى أن يحفظ أولياءه وعباده الصالحين تحت الزلازل ووسط الطوفان وداخل النار وفي أعماق البحار. وبحر موسى ليس عنا ببعيد، فهو البحر كان سببا لنجاة موسى ومن معه، وكان سببا لهلاك فرعون وجنده. طوفان نوح أهلك الحرث والنسل، أكل الأخضر واليابس، وأباد ساكن الأرض جميعا إلا نوح ومن معه، وما آمن معه يومئذ إلا قليل. وكانوا وسط الأمواج وداخل الطوفان، بل كان نوح عليه السلام ومن آمن معه على بعد أمتار من ولده، وناداه يا بني اركب معنا.
ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم، وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض بلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. صعد الجبل ولكن لم ينفعه الصعود ولم ينجيه من قبضة الله سبحانه. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا، فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. هل من مدكر؟ هل من متعظ؟ يا كرام، إن لم نعتبر بغيرنا سنكون لغيرنا عبرة، وإن لم نتعظ بمن قبلنا سنكون عظة لمن بعدنا. يا إخوة، ما أهون الخلق على الله إنهم عصوا أمره. ما رأيناه مجرد مشهد لهيجان البحر لبضع دقائق، فكيف لو استمر أيام؟ بل كيف لو سلطه الله على ساكن الأرض بالأمر المباشر؟ هذا إعصار يرينا قوة الله وبطشه. فاعتبروا ونحتسب فيه أن من ماتوا شهداء بإذن ربهم، فمن مات في الغرق شهيد، ومن مات في الهدم شهيد. وأخيرا، أكثر من فعل الخيرات، واضرب بسهم في كل باب، فلا تدري أي باب يقبل منك، وأي صدقة تثقل كفة حسناتك، ويكتب الله عز وجل لك بها النجاة في الدنيا. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار، ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة، ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. فأنفق وابذل وافعل الخير لعلك ترحم. وأخيرا، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد، وكذلك متابعة صفحتنا على الفيسبوك. ولا تنسى أيضا دعمنا على الباتريون وعلى البيبال لاستمرار ودعم وتطوير القناة. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.